أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها وضع الميزان ألا تتغن في الميزان وأقير الوزن بالنصف ولا تكسر الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاجهات والموان والنخل ذات الأجمام والحب ذو العصر والقيحان فبأي آلاء ربكما تجذبان خلق الإنسان من مال من مال من مال فبأي آلاء ربكما تجذبان رب المشرقين ورب المغربان فبأي آلاء فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج المحرين يلتقيان بينهما برسق لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما الول والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان ولهم جوار من شاء في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من كل من عليها فارغ ويبقى وجه ربك ذو الجلال والمكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأل من في السماوات والحرب لا يرينه وفي شاء فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر يا معشر الجن والإنسين استطعتم أن تنفذوا أن تنفذوا من أغطار السماوات والأرض فلنفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسلوا عليها شهات من نار ولحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشطت السماوات فكانت غطة كذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا نسأل عن ذمته إن سم ولا جاء فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون سينا فينخ بالناص والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يتنفون بينها وبينها من الآن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربي جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ثوات أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيما عينار تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيما من كل فاكهة أن سوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان المزيدان مجبان مدكين على فنش بطائن هم الاستبرق وجنج جنث دال فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهم قاصراء مجب الله لام للمن يدعم فبأي آلاء فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن اليابوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان الجزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيما عينا ونطرختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيما فاكهة ونخلوق ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصمرات من في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثن إن سن قبله ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكين على غرف خضر وعبقر إن حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك سن رصبك في جلال والإيران اشتركوا في القناة